ميديا وشخصية وبيتكلم على شيء معين في الدولة، ما شخصية عامه. هسه امير ده اي زول ياخد يتكلم فيه، لكن انا لا نسي، لكن ننتقد. طيب، الامير ده عنده كلام واحد، بقول حركات الكفاح، ناس مناوي ديل، حرامية ديل، ديل هم ذاته ادوهم في سلام جوبا، ادوهم مناصب، ادوهم بتاع الحاجه. انا بقولها من الاخير، في فكرة بتاعه بانه انا بروح في الجزيره، انا ننحي شغله بتاع ناس مناوي ده، وانا ذاته نكون ابا جوا جنبلو كده جوا هناك. لازم تاكل سمك مع الناس ديل وتشرب الحليب مع الناس ديل وتاكل البيتزا ساعة، من حقك، من حقك. انت عارف الناس اللي هسه مشوا بورسودان بياكلوا السمك وبيشربوا الحليب ديل، شربوا من الجركانة موية سخن. أكلنا في الشوال حكاية 20 سنة أصيد في الشوال، نمنا في الباعوض حكاية 20 سنة. عندنا ناس من 2001 لحتى اليوم عندنا ناس بيتهم، عندنا النازحين لا يحسب ولا يعد، عندنا اللاجئين لا يحسب ولا يعد. خشينا 2001 وتعالي جينا خشينا معك في 15 ابريل. يا صاحبي، ومشينا المفاوضات، اقسم بالله تقريبا 50 مفاوضات، اتفاقيات، مشينا قالت جلسنا في الدنيا دي فوق والارض. بعد نجي نتساوى الكتوف في فهم، نجي نتساوى الكتوف، لا ما نتساوى الكتوف. هنا الفرق، ما مشكلة ما نتساوى الكتوف، لكن نتساوى أجل الوطن. طالب حقك في الجزيرة، أي جزء يدك، والله برهان يديك ولا كتر الله خيره. إذا عند مناو يديك، عند جبرين يدوك، عند أي شيء، وأي زول موجود في الجزيرة ده يتوظف في الدولة يتوظف زيه زي بقية الموظفين، وكتار الموظفين موجودين، ما في زول بيقلع حق الزول. أي زول ياخد حقه من الدولة يا ناس، أي زول ياخد حقه. يا حبيبنا حامد، يا أخي دولة تأسيس شنو يا أخي؟ يا راجل ريح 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 الصفحة دي، خلينا على الأقل ولا نوديك سماء ذات البروج. يا راجل احترم نفسك يا زول، لا دولة تأسيس لا بتاخ، يا راجل اقعد. اوي تمشي والله اخير تقعد بأدب تشاهد معانا يا صاحبي، ما تكتر تأسيس تأسيس تتبلى اخويا، خلاص تمشي والله لازم.